الحكومه جات تقضي مصالح ديالها، ما جاتش تقضي مصالح ديال الشعب. حنا كنشوفوا مطيشه كتباع في فرنسا ب 1 اورو، وفي الصبليون ب 1 اورو، وفي المغرب كتباع ب 12 درهم، بمعنى انه هنا كاين شي حوايج اللي ما مفهومينش، والحكومه كتخرج بتصاريح. حنا اليوم كنسمعوا عبر مواقع التواصل الاجتماعي المغاربه تيموتوا بالجوع. المراه تتقول بانه انا خدامه اليوم نهار كله ما عنديش باش نعمر البوطه في القرن ديال 23. مع العلم حنا في المغرب حنا منتجين، وحنا من ضمن الدول المرفحه. لا نتحدى شي واحد يقول لك حنا ما عندناش. في المغرب ماشي الطبقه هما، حنا في الفوسفات حنا الاولين، في الانتاج ديال السيارات حنا ثالثين في المغرب. هذا تصريح حكومي ماشي ديالنا حنا، بمعنى ان حنا عندنا الفلوس، ولكن هذه الطبقه خصها تبقى فقيره. حنا ما نقبلوش، حنا ما غنقبلوش. حنا اليوم كنسمعوا في الاسواق، كنشوفوا المغاربه كلهم كيشوفوا عبر مواقع التواصل الاجتماعي بان المغاربه كاينين الناس اللي ما عندهمش ما ياكلوا. المراه بغات ديك فول الخضره ديال دارها ما عندهاش. حنا كنشوفوا الحكومه كتقول بانه المشكل ديال الشتاء، انا كنقول لا. كتقول لك المشكل ديال البرد، انا كنقول لا، ماشي البرد وماشي الشتاء، هذه قوه تتقضي على قوه.